عليكم السلام ورحمة الله. حياكم الله سماحة الشيخ الفرطوسي. أهلا عزيزي. أنا شيخ محمد موالي من مصر وصديق معك على الصفحة. لا لا لا، أنت رامي عيسى الكذاب المدلس الملعون اللي هاي شغلتك على مود الكيسات السعودية. قل لي كذب. طب تعالى عندي سؤال، ليش ثبتني؟ عندي سؤال ممكن؟ سكر الخط والله، سكر الخط شيخ الشام محمد. انت رامي الكذاب الملعون اللي السعوديه مشغلاك، والله ما حد مشغلني ولا بناخد فلوس من حد. الكذاب الملعون طب تعالى بقى تعالى اسمع السؤال او اسال انت. لماذا خائفون من الحوار يا محمد الفرطوسي؟ اما لبستوا العمامه نسيبكم تضحكوا على عوام الشيعه؟ انتوا عايزين نترككم تضحكون على عوام الشيعه؟ لا والله لن نترككم. كذاب ملعون، وده اللي انتوا شاطرين فيه، الخلفه الفارسيه دي وبعدين الهروب والسب. انا لن ارد عليك هذه الاساءه ولن ارد عليك السب، لان انا ما فتحت هذه القناه الا طلب هدايه الشيعه. وانا اقول لك يا محمد الفرطوسي، انت وجميع من يستمع الينا الحمد لله لا نعمل لا عند السعوديه لا عند اي حد، الحمد لله فاتحين القناه بنطلع البث بمزاجنا ونغلق البث بمزاجنا، لا احد يقول سوي كذا ولا احد، الحمد لله. وما فعلنا هذا الا ابتغاء مرضات الله، نسال الله ان يرزقنا حسن النيه وان يرزقنا الاخلاص، وطلبا لهدايه عقلاء الشيعه فقط.